الوغ كي دخل لونتيجين اللي غنعتبروه باغ اكزومبل مثلا د لا بوسيير غبار. ملي كيدخل داك لونتيجين اللي هو مثلا لا بوسيير كيجي كيف ديما الاولين اللي كيستقبلوا سي لا ريبونس ايمونيتير نون سبيسيفيك اللي هما لي فاغوسيت باغ اكزومبل لي سيلول دندريتيك بالضبط. elle va phagocyter داك l'antigène, va le découper en plusieurs peptides. هذا هو اللي كنا كنسميوه le déterminant antigénique ou là les peptides. Donc il est représenté par les phagocytes. كتجي T4 كتعرف هاد l'antigène, elle va activer les lymphocytes B. Les lymphocytes B une fois activés راكم هاد les étapes عارفينهم. هنا فين غنلقاو المشكل غيتحولوا لنا البلاسموسيت. الوغ هاد لي بلاسموسيت الناس اللي عندهم هاد اللي عندهم الحساسيات عندهم مشكل هنا. هاد لي بلاسموسيت اللي كيتكونوا عوض يفرزوا دي زانتيكور عاديين اللي كنسميوهم نورمالمون اي جي ام، هادو هما نوع ايمونوغلوبولين هي اللي درنا لهم، سو سون دي زانتيكور. عوض يفرزوا لنا اي جي ام اللي غيطاكيو لنا لونتيجين والسلام وصافي كدوز الامور عاديه، لا كيفرزوا واحد لونتيكور من نوع اخر اللي سميتو اي جي او، وهاد اي جي او هو اللي غيدير لنا الالرجي. الوغ هنايا اون فوا غيتفرز هاد الاي جي او، اش كيمشي يدير هاد الاي جي او اللي هما دي زانتيكور؟ ils vont se fixer sur les mastocytes et les basophiles. هادو جوج بالضبط عقلوا عليهم. هاد لي ماستوسيت ولي بازوفيل عندهم دي ريسبتور، عندهم مستقبلات خاصه بهاد الاي جي او. كيجيو اي جي او كيلصقوا هنايا وما غيديروا والو. هذه اللي كنسميوها اون فاز دو سنسيبيليزاسيون. يعني يقدر دابا نتايا عندك حساسيه ديال شي حاجه مثلا ديال الغبره، ولكن اول مره دخلتك الغبره في نيفك في الجسم ديالك ما غتعطس، ما غدير شي رياكسيون ايمونيتير، يعني تجيك الحساسيه وتبقى نيفك تيسيل ايتترا ما والو. ولكن المره الثانيه اللي غيعاود يدخل فيها، يعني دازت واحد السيمانه وجوج عاوتاني وشميتي الغبره، ديك الساعه غيبانوا الاعراض ديال الحساسيه. دونك هذه المره الاولى هادشي اللي تيوقع، ما كيتفرز والو، ما كيعطس بنادم، ما كيوقع فيه حتى حاجه، فكنسميوها اون فاز دو سنسيبيليزاسيون، مرحله ديال التحسيس. دابا هادو كيبقاو في لو كور هكا موجودين، هاد لي ماستوسيت محطوطين عليهم لي زي جي او. دابا المره الثانيه لور دو لا دوزيام اونطري دو لونتيجين شنو تيوقع؟ كيكونوا هادو موجودين les mastocytes ou les basophiles لاصقين فيهم اي جي او. l'antigène va se fixer sur نيشان sur الاي جي او، حيت دابا الاي جي او اللي تفرز سبيسيفيك لهذاك لونتيجين ديال لا بوسيير مثلا، فغتجي لا بوسيير l'antigène va se fixer sur الاي جي او. الماستوسيت elle va commencer à sécréter l'histamine. دونك هنا كيكونوا في وسط منهم دي فيزيكول حويصلات عامرين بالهيستامين، كيبداو يفرزوا لنا الهيستامين بنسبه كبيره، كيكون عندكم بزاف دي ماستوسيت. دونك لونطري الثانيه كيبداو يفرزوا لنا هاد لي هيستامين، والهيستامين هو اللي كيدير لنا ديك الاعراض الحساسيه لي سيمبتوم ديال الالرجي. دونك كنسمي هاد المرحله هادي فاز دو لا رياكسيون الرجيك ايميديات، فوريه، حيت غير كتدخلك الغبره ديك الساعه تبدا تعطس، نيفك غيبدا يسيل ايتترا ايتترا. دونك الهيستامين شنو الدور ديالو؟ يلفا عاوتاني يدير لنا ديك لا فازو ديلاتاسيون ديال لي فيسو سونغان، غادي يكثر لنا من لي ميوكوز من المخاطات في النيف ديالنا، كيبدا يسيل دوك السوائل كيبداو يسيلوا ايتترا، يعني جميع لي سيمبتوم ديال الالرجي. المشكله هنا الا الواحد ما داواش راسو ما يعني ما شافش الحل فينا هو والمشكل شنو هو ويحاول يحلو، الا مشات استمرت هاد الالرجي وما حبسناهاش او ما حيدناش السيد من حدا الغبره وخليناه، شنو غيوقع؟ هاد لي ماستوسيت ما حدا كتفرز لي هيستامين، شنو تيبدا يوقع لنا؟ elle va attirer plus les autres cellules immunitaires اللي هما بالضبط البازوفيل والايوزينوفيل، كتبقى تفرز داك الهيستامين، نيفك تيبقى يسيل بزاف، كتبقى تعطس ايتترا، او ميم طون كتبقى تاتيري لي بازوفيل وهادوك الايوزينوفيل كيزيدوا يفرزوا دوطخ ميدياتور شيميك تيشبهوا الهيستامين، فبنادم صافي كيبدا يتنفخلو النيف ديالو، يتنفخلو الحلق ديالو ايتترا ايتترا، حتى كيقدر انه يتخنق ويقدر يوصل به الموت في الاخير. فكنسميو حنا ملي كتاغرافا الامور وكتوصل لدرجه انه يقدر يموت الا ما تعتقش في ديك اللحظه، كنسميو ان شوك انافيلاكتيك، صدمه لا وقائيه. يعني الا ما داويناهش غير تبدا الحساسيه خصنا نداويو ديك الساعه، الا خليناه بقات مستمره كيقدر يوصل للموت، فكنسميوه ان شوك انافيلاكتيك، فكنسميوها اون فاز دو رياكسيون الرجيك روتاردي. هذه ايميديات، حيت مجرد ما كيلصق تيتفرز الهيستامين يلاه كنبدا نعطس، كياكلني حلقي مثلا ايتترا. ولكن الا بقيت حتى الغبره ما عتقتش راسي، فكيوقع هادشي اللي قلنا اللي هي لا رياكسيون الرجيك روتاردي كي سو تيرمين باغ ان شوك انافيلاكتيك. دونك هنايا لا ريبونس اللي قالوا لنا هنا
La phase de sensibilisation allergique consiste en la fixation des anticorps spécifiques de l'allergène sur les membranes des mastocytes et des basophiles. Effectivement, la phase de sensibilisation, les antigènes ou qui se fixent sur les membranes des mastocytes ou les basophiles.